Welcome to Montalcino. مونتالشينو من المناطق اللي مسجلة في اليونسكو، وعندهم طبعا أحلى المزارع وأحلى أكل. حياكم الله. حياكم الله من مونتالشينو، وانا مع تومي صاحب هالمطعم. طبعا الحين راح يتكلم شوي عن المطعم. Can you tell us about your restaurant? This is my restaurant, Osticcio, in Montalcino area in Tuscany, in province of Siena. Now I'm entering the best restaurant of the year for the Lux Life. Yeah, if you want come for see my restaurant and eat some food. I will be, honored, to try your food, because Absolutely, the best restaurant in this area. They are registered with the UNESCO, all of this area, best food and best people as well. Perfect. It's possible to find a hole here. حياكم الله. Nice to meet you, chef. What's your name? Francesco. طبعا احنا مطبخ المطعم، وهذا شيف فرانشيسكو. What you are doing? The pasta, yeah? Yes, تاريستيلي. طبعا كل شيء هاند ميد، يسوونه من السكراتش هني. طبعا هذا حق تورتيلي، تورتيلي. وذيس از ماجيك. I love this one. شوفوا هذا البلاك ترافلز، يا سلام. توياتيلي. دائما انسى البرونسيشن مال الايطاليان. طبعا توتاتيلي. اوكي يلا. شفتوا الشيف فرانشيسكو طبعا سوى اول شيء، سوى التوتاتيلي من السكراتش طبعا، والحين راح يطبخها. طبعا هذا راح يسويها مع اللي هو البلاك تروفل. السر في نكهات والمطبخ الايطالي ما في تعقيد وما في طبخ يعني بالساعات، يعني سمبل انجريدينتس بس طعم خرافي. شوف هني قاعد يقص طبعا الترافل، هني تومي قاعد يقص الترافل، هذا البلاك ترافل. واو اميزنج تومي، اميزنج. طبعا هذا البراتا تشيز. This is the egg. Is a marinade. Stay for 1 hour and a half with the sugar and salt. Very nice. قلت له هذا من اغلى الانواع الترفل، قال لي لا هذا في السمر تايم يطلع بس في وقت الصيف. طبعا سالته عن البلاك ترفلز هل هو من اغلى الانواع، قال لي لا هذا يطلع عندهم في وقت الصيف، اللي هو غالي اللي هو الوايت ترفلز، ذا موست اكسبنسيف وان. طبعا هذا براتا دراي ايج، اوكي، وشرايح من اللي هو الترفلز. تورتاتيلي. That's so difficult for explaining. and with والحين لازم نروح وناكل. طبعا شفتوا معاي في المطبخ، هذا نبتدي فيه الستارتر اللي هو براتا مع الترفل، وشفتوا اللي هو الدراي ايج، هذا هو دراي ايج. جربه. واو بسم الله. هذا مليار. يا سلام يا سلام. فوق الوصف، يعني شيء ما ينوصف من طعمه. يعني انتم شفتوا الكومبينيشن اللي هو البراتا تشيز وهذا الدراي ايج والترفل، معطيه صراحه كومبينيشن اللي تشوفونه بين البراتا والدراي ايج والترفل. انا خاطري كل واحد يشوفني يجرب هالطبق. الروعه، شيء خيالي، طعم يعني من طبق المخمليه. بسم الله. عادي اطلب صحنين منه من كثر ما حلو. بخلي شوي حق شامل مسكين اللي دائما انسى اقولها. طبعا توتاتيلي. نجرب. كريمي مع الصوص صراحه. اهم شيء هذا الترفل. ما أبالغ،
يعني أجمل طبقين من يوم وصلت أنا إيطاليا، أحسن طبقين كلذة وكطعم كجريدينتس، أحلى طبقين أنا جربتهم في إيطاليا. ما أدري شلون أوصف لكم إياه، شلون خيالي. يعني أنا ما ألوم أن المطعم الأول في هالمنطقة صراحة، شيء outstanding. طبعا وصلنا حق احسن مرحله اللي هو الريزوتو، طبعا بايش؟ باللوبستر. الحين شيف فرانشيسكو بيسوي لنا احلى ريزوتو مع لوبستر. الحين بس هو قاعد يقطع طبعا اللي هو اللوبستر، يجهزها علشان بيضبط فيها اللي هو الريزوتو. حتى العضاعض مالت اللوبستر ما في شيء ويستد، طبعا يفتحها ويطلع منها اللحم اللي راح يستخدمه طبعا في الريزوتو. اميزنج. طبعا رشة ملح خفيفة وعلى طول على الفرن على درجة حرارة 179 180. تشوفون معاي الريزوتو. شيف what this? This is buttermilk lobster. اوكي. هوم ميد ها؟ Yes. اوكي. With hand. اوكي. طبعا هذه كلها صوص هاند ميد هم مسوينه من كل طبعا مفوحين اللي هو اللوبستر حتى مع البون عشان يعطي الفليفر كامل مال اللوبستر مع الريزوتو. يخلط الانجريدينتس كلها مع بعض. الحين طبعا تلاحظون حتى الريزوتو حار، شوفوا الدخنه قاعد تطلع منه. هذا هو التورتيلي مع طبعا الحمام اللي هو البيجن. ومهارة الشيف شلون ياخذ من الصوص ويوزعه على طبعا التورتيلي عشان يعطي مذاق اكثر حق الطبق طبعا. واو اميزنج. عصارة الحمام كلها في what this؟ بيستاشيو. واو what this شيف. طبعا اللوبستر جهز، كاهو نزل طبعا الريزوتو، والحين راح يحط عليه طبعا what this؟ Dry pepper. دراي بيبر، فلفل مجفف. وهذا اللي هو البودر مال البارسلي، ريحان. بارسلي مش ريحان، بيزر ريحان. بارسلي والله ما نسيت بالعربي شو. طبعا اللوبستر جهز وراح يضيفه على الريزوتو. يلا فرانشيسكو صراحة طبعا أبدع في الأطباق، بيس اوف ارت والمذاق. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. يس يا سلام يا سلام. يلا. وشفتوا انتوا اللي كان مسويه جاهز، عبارة عن عصارة اللي هي اللوبستر. قول بسم الله. هذا المطعم يفوز، المطعم هذا يفوز صراحة في إيطاليا تتعب من كثر ما تتكلم عن المطاعم ولذة المطاعم والمكونات، بس المطعم شيء يعني outstanding. لذيذ. لوبستر لاحظتوا لما حط اللوبستر في الفرن بس حط عليه ملح وزيت زيتون بس، لان كل العصاره مالت اللوبستر اوريدي موجوده ترى في الريزوتو. نسينا نتكلم على هذا هو الفلفل اللي هو جاف وبقدونس. شوفوا لاحظوا في بقدونس جاف عليه، معطيه طعم صراحه روعه. نروح على الطبق الثاني نجربه. طبعا هذا تورتيلي مع حمام، وشفتوا شلون سوى الطريقه وحط اخر شيء عصاره الحمام عليه. طبعا زينا حط اخر شيء عليه بستاشيو. نجرب. شوفوا شلون محشي هني كله حمام. مليار. يا سلام يا سلام. هاي وايد حلو، وايد حلو بالاكل هني في هالمطعم صراحه، وايد حلو بس لذيذ. كومبينيشن. شوفوا العصاره الحمام مع طعم البستاشيو مع طبعا اللي هو التورتيلي، هذا معطيه مذاق سوبر صراحه، سوبر.
استمتعت جدا في هالمطعم او ستاندري هالمطعم وايد حلو، يعني انصح الجميع بزياره المطعم. على فكره انا عندي كم كومنت يجيني ان ليش ما تحط لنا موقع المطعم اسم المطعم، فان انتم اذا حابين يا ريت تحطوا لي في الكومنتات، اذا شفت كومنتات كثيره عن هالموضوع راح احط لكم العنوان، ونشوفكم مطعم ثاني. باي باي. حياكم الله في بورديري الكازالي. طبعا المطعم اللي انا الحين فيه طبعا عائله تملك هالمطعم، وعندهم طبعا مزارع كبيره من مزارع العنب وطبعا والخضره والحيوانات، كل المنتجات اللي هني طبعا كلها من المزرعه. حياكم الله. وصل الأكل. أول ما نبتدي فيه صراحة أنا أول مرة أشوف، قال لي لاند لينتل اللي هو عدس أسود. أنا ما جربت عدس أسود في حياتي، خليك تشوف تجربه. بسم الله. فيري نايس. هالبلد خطير في الأكل والله العظيم، شيء خرافي. الطعم ما ادري شنو يسوون، اللي ما اتوقع الخضره اللي عندهم غير طبيعه الارض هي اللي تطلع المذاق. شيء خرافي صراحه. الطعم لذيذ. يعني شوفوا عدس مع بيتروت مع طبعا بيزل صوص، وعندكم ليمون هني بعد. خل اخذ شوي من الليمون، خل اجرب. goat cheese wow. Comino okay and Parmigiana with onion. Be careful. Okay, very hot. Okay. نجرب هذا. طبعا قال بارميزان تشيز مع اونيون. هنشوف. وايد بصل. البصل متكرمل مع البارميزان تشيز، يعني شيء طيارة وتقول يا سلام وانت طالع شيء فوق شيء على الطعم. يا سلام. كريسبي بعد البصل صراحة. أجرب شوي من الجوت تشيز. هذه جبنة الماعز مشوية، راح نجرب شوي. اتوقع هذا صوص تين، هذا اتوقع مربى تين. بتشوف الحين. بسم الله. ماما ميا، يا سلام على الطعم. كل هالمنتجات اللي تشوفونها من عندهم من المزرعة، يعني ما يبون شيء من برا، ما يبون شيء مثلج ويحطونه في الثلاجة ويطلعوا لك اياه ويطبخونه. كل شيء عندهم فريش يسوونه على طول. طبعا الواحد ما يتفلسف ويسوي نفسه يعرف كل شيء. هالطبقين صراحة أنا ما جربته في حياتي، فبخلي الشيف يقول لي. Can you explain about this one please? Normally it's a Spanish recipe. It's made with tomato, cucumber, strawberry inside. طبعا هذا طبق إسباني بس هم حاطين معاه strawberry اللي هو مع الانجريدينت. And this is a crunchy flour. Okay, this is ravioli. This is ravioli made like a crepe with ricotta cheese inside. مسوينا طبعا دبل طبعا كريب وحاطين معاه ريفيولي تشيز. اوكي and then ricotta and then tomato sauce and chicory. Spinach a little bit more bitter. Okay, I will try it now. نجرب هذه الكسباتشو. بسم الله. الاسبان يسوونها مع الطماطة، هني ضايفين عليها اللي هي الفراولة. بسم الله الرحمن الرحيم. طعمها يختلف 100% عن الطريقة الإسبانية. طبعا هم ماخذينها من الإسبان بس ضايفين عليها اللي هي طبعا ستروبري، فالطعم صراحة وايد حلو. نجرب معاكم الرافيولي. طبعا مثل ما شرح اللي هو ريكوتا تشيز معاه ودبل كريب، فبنجربه الحين. توميتو صوص، ما ادري شنو الخضره اللي فوق التوبينج، بس اتوقع كأنها سلقيه. بشوف الحين بجربها. بسم الله.
لذيذة وايد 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 صراحة. اللي محليها طبعا التوميتو صوص فريش، وطبعا الكريب اللي فيها كرانشي. هو حتى قال لي يعني هذا البست سيلر عندهم في المطعم. خل اجرب هذا شنو، خل اشوف. ما اعرف صراحة شنو هو صراحة، طعم غريب علي. سلق هاي صح صح ما ادري، احنا في قطر نسميه سلق، ما ادري عاد شنو انتم تسمونه والله ما ادري. بس صراحه اللي عاجبني فيه هذا الكريب كرانشي ريكوتا تشيز، صراحه معطيه طعم. حلو صراحه. وصل لنا طبقين زياده الحين من الشيف. طبعا هذا نبتدي فيه اللي هو الجوت، لحم الماعز مع البازاليا، راح نجربه. قول بسم الله. صدقوني شيء خرافي، طعم يا الله ما شاء الله. الصوص صراحة وايد حلو، واللي محلي اللي هو لحم الماعز مع بازاليا، بس الجريفي ماله شيء عجيب صراحة. شو ابي اطعم شوي الجريفي بس خالي. الجريفي في اللي هو الصوص فيه بصل، طبعا ملح، فلفل اسود، بس ما ادري والله شنو باقي المكونات صراحه. بس الطبخه مع طبعا الجوت تشيز هو اللي معطي، اقول الجوت ميت هو اللي معطي. فيني انا قاعد اتكلم انجليزي، اللي هو لحم الماعز، الجريفي ماله هو اللي معطيه الطعم. اللحم صراحة يذوب في الحلج. هذا طبق ثاني طبعا، سوسج بس من الخروف ومع المشروم، وتحته مثل خبزة يعني. خلينا نشوف نجرب. بسم الله. طبعا مع مشروم، سوسج اللي هو من الخروف ومشروم. بسم الله. خيال الطعم صراحة، خاصة طعم المشروم جدا جدا لذيذ. أنا أول مرة أجرب سوسج بالخروف صراحة، بس وايد وايد لذيذ صراحة. المكان بروحه يخلي الواحد مرتاح، لو أي شيء يحطوله قدامه بيطلع حلو. لا بس جد الناس هذولا طباخين صراحة على أعلى مستوى. كل المكونات طبعا جاية من عندهم من المزرعة، من خضرة، من لحم، من كل شيء. صراحة تجربة روعة وخطيرة. آخر طبق الشيف قال لي لازم تجرب عندنا الدجاج البري اللي عندهم هني في المزرعة. طبعا مسوينه مع الليمون والأعشاب، وطبعا مع الخضرة. نجرب. قول بسم الله. قلت لكم مسوينه مع ليمون وأعشاب. شوفوا شلون كريسبي. لاحظت هني جربت أنا في مكان ثاني، حلقة ثانية، اللي هي الدجاج البري، طلع صراحة لذيذ عندهم، وايد وايد حلو. قول بسم الله. كرانشي لذيذ صراحة، تطعم فيه كل هالأعشاب، وطبعا الليمون اللي فيه صراحة وايد لذيذ ما شاء الله. عادة اللي يسوي الدجاج يكون شوي حتى صوب الصدر يكون شوي جامد ويابس، صراحة ترف ويذوب في الحلج وجوسي، وايد وايد حلو جدا لذيذ. هذا نقدر نقول له يا سلام يا سلام، سوبر يا سلام يا سلام. مستمتع أنا صراحة في الطعم. الدجاج البري عندهم هنا في إيطاليا ليفل ثاني صراحة. طبعا هذا نوع من الكراميل، بس نوع يختلف عن الكراميل العادي. نجربه. طعمه غريب صراحة ولذيذ في نفس الوقت. شفتوا الكومبينيشن مالح مع سويت في نفس الوقت، وكريم كراميل، شيء غريب صراحة. أنا أول مرة أطعم شيء كذي صراحة. وهذا طبعا اللي هو الشوكولات موس. حلو، بس هذا شيء اوتستاندينج. هذا كريم كراميل عجبني صراحة، كومبينيشن مالح وحلو، فطالع الموضوع وايد بالانس يعني. الحليب لما يكون فريش وهني من المزرعة طبعا يختلف الموضوع وايد.
لا تنسوني الاشتراك في القناة، تفعيل زر الجرس، ولايك وكومنت، ونشوفكم في مطعم ثاني وفي مكان ثاني. مع السلامة.